المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر.
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام ورحمة الله وعلى الناس. أشهد أن اللهم صل اللهم بارك. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت لك الحمد على ما قضيت ولك الشكر على ما أعطيت. نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. اللهم إنا نتوب إليك من كل ذنب الذي أذنبته عمدا أو خطأ سرا أو علانية وأتوب إليه من الذنب الذي أعلم ومن الذنب الذي لا أعلم إنك أنت التواب الرحيم. اللهم لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله وإليك يرجع الأمر كله. اللهم لك الحمد أنت قيوم السماوات والأرض ومن فيهن
ولك الحمد أنت نور السماوات والأرض ومن فيهن لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك العظيم اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية وماتوا على ذلك اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين ماتوا بكرونا اللهم اغفر لأصدقائنا الذين ماتوا بكرونا اللهم اغفر لهم وارحمهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم ونقه من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات وألف بين قلوبهم وأصلح ذات بينهم وانصرهم على عدوك وعدوهم اللهم منزل الكتاب سريع الحساب وهازم الأحزاب اهزمهم وزلزلهم اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك واليهود والنصارى والصليبين ودمر أعداءك أعداء الدين ودمر أعداء الدين اللهم دمر ديارهم اللهم شتت شملهم اللهم فرق جمعهم اللهم قتل شبانهم ويتم أطفالهم ورمل نساءهم اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر اللهم أحصهم عددا وقتلهم بددا ولا تبق منهم أحدا اللهم أنت الغني ونحن فقراء اللهم أنت الغني ونحن فقراء نشكو إليك ضعف قوتنا وقلة حيلتنا وهواننا على الناس اللهم من أرادنا وأراد بلدنا هذا وأراد بلاد المسلمين سوءا فأشغله بنفسه ورد كيده في نحره واجعل تدبيره تدميرا عليه يا رب العالمين اللهم احفظ بلاد المسلمين اللهم احفظهم من كل شر ومكروه اللهم احفظهم من كل شر ومكر يا ذا الجلال والإكرام اللهم اكشف عنا الوباء والبلاء اللهم اكشف عنا كرونا اللهم اكشف عنا كرونا اللهم احفظهم من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا اللهم احفظنا بما تحفظ به عبادك الصالحين اللهم إن الكرون جند من جنودك تصيب بها من تشاء وتصرفها عن من تشاء اللهم اصرفه عنا وعن آبائنا وأزواجنا وأمهاتنا وذرارينا اللهم اصرف عنا يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين اللهم
اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا وقرارنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين. اللهم عليك باليهود، اللهم عليك باليهود الغاصبين، اللهم عليك بالنصارى، اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر، اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر، اللهم أرنا فيهم عجائب قدرتك، اللهم خذهم كما أخذت، اللهم أهلكهم كما هلكت عادا وثمود، اللهم خذهم بكرونا كما أخذتهم، اللهم فل أسلحتهم، اللهم فل أسلحتهم وأسقط طائراتهم، اللهم فل أسلحتهم، اللهم انصر عبادك المجاهدين المستضعفين الذين يجاهدون في سبيلك في كل مكان، اللهم انصرهم نصرا عزيزا وافتح لهم فتحا مبينا، اللهم انصرهم كنصر يوم بدر، اللهم احفظهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم، اللهم احفظهم بما تحفظ به عبادك الصالحين يا رحمن يا رحيم يا ذا الجلال والإكرام. نسألك اللهم بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى، اللهم اجعل القرآن العظيم لقلوبنا ضياء، ولأبصارنا جلاء، ولأسقامنا دواء، ولذنوبنا ممحصا، ولذنوبنا ممحصا، ولذنوبنا ممحصا، وعن النار مخلصا، وعن النار مخلصا. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا تدع لنا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الجنة ومن قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار، ونعوذ بك من النار، ونعوذ بك من النار ومن قرب إليها من قول وعمل. اللهم منا من ابتلي بالزنا فاغفر لهم، اللهم منا من ابتلي بالدخان فاغفر لهم، اللهم من ابتلي منا بزنا الغين فاغفر لهم، اللهم
اغفر لنا في ليلتنا هذا أجمعين. اللهم اغفر لنا في ليلتنا هذا أجمعين. اللهم اعتق رقابنا من النار. اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النار. اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأزواجنا وأمهاتنا من النار يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وقنا عذاب النار. وقنا عذاب النار. اللهم فك أسرانا وأسر المسلمين. اللهم فك أسرانا وأسر المسلمين. اللهم ردهم إلى أهلهم سالمين عاجلين. اللهم انج إخواننا المسجونين. اللهم ردهم إلى أهلهم سالمين عاجلين يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين. اللهم تقبل منا صيامنا وقيامنا وصلاتنا وركوعنا وسجودنا، وتقبل منا ختم كتابك العزيز. وتقبل منا ختم كتابك العزيز. اللهم رقاب آبائنا من النار. اللهم اغفر لنا في ليلتنا هذا أجمعين يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله تعالى على نبينا محمد وعلى آله وأزواجه أجمعين. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. تحية. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله
لا إله إلا الله سبحانه.